ولذلك كان عندي يعني ما اول ما التزمت في الثانويه رميت بعضها، بعدين هي ذات قصص المغامرات، رجل المستحيل وما لفه تعرفون المغامرين الخمسه ما تعرف لا اللي يحب الروايات طبعا اجاثا كريستي وارشيل لوبين وشارلوك هولمز وغيرها اللي تدور في الجانب البوليسي. كنت ايام المتوسطه والايام الثانويه كنت محدد ان بالجامعه تدرس هندسه كيمياء. زين لما دشيت جامعه ابتديت هندسه كيميائيه، شنو كان طموحك يعني طموحك شنو؟ لان قلت بعد ما تخرجت ما كان يعني هدفك انك تشتغل. لا مو وقتها يعني ما كان عاجبك الشغل بالمكتب؟ ما كان عاجبني شغل يعني. انا اول ما دشيت هندسه كيمياء طبعا عندنا بلان ديزاين وبلان كيف كنت ناوي ان انا اكون شخص يصمم مصانع، ان اي بيلد فاكتوريز، انا زي يعني مش بفلوسي بس بالتعب. لما دشيت انا عملت في السنتين شيء اسمه الكواب اللي هو فتره التطبيقي اللي تقضيها قبل التخرج منه. عملت في شركه من اكبر شركات الكونسلتنسي في هذا المجال في العالم اسمها شركه بيكتل، في مكتبهم في الخبر. ووجدت انه الحكايه مش ذات اكزوتيك زي مش مثل ما كنت متصورها في بالي. الريال لايف تيست بعدين لما تخرجت هم بعد عملت عن شركه منافسه لها، شركه ما يسموها دار الرياضيه جوينت فينشر مع شركه بارسونز، بس هم بعد ما وجدت. في نفس الوقت كان لي صديق اخ عزيز علينا يعني ما يزال بينه وبينه تواصل قوي جدا، اخونا اسمه وائل طاشكندي، دخل شلومبرجر شركه خدمات نفطيه، وكان يطلع لي الحقل ويروح، فالاكسبوجر اللي عنده كان مختلف تماما. فقررت ان انا ما راح امشي فيه، يعني راح اوقف وراح ابحث عن عمل. فعملت في القطاع النفطي. انا استخدمت الهندسه والهندسه الكيميائيه كثيرا لانه جزء من عملي هندسه كيميائيه، لكني تركت العمل المكتبي واتجهت الى العمل الميداني. يعني وقتها ما كان عندك طموح، ما كان طموح، الطموح كان مهني. انه اوكي يو وانا بي ذا بيست انجينير، انت تبي تصير الانجينيرنج مانجر، تبي تصير الريجنال انجينيرنج مانجر، هذه الامور اللي تعملها. طبعا في حكايه بسيطه يعني يمكن الواحد بعض يستفيد منها بيشوف. انا لما تركت الشركه، احنا في عندنا فتره تجربه 3 اشهر، هي تركت الشركه مع نهايه 3 اشهر، انا ما راح استمر، ظليت شهرين من الدعم، وبعدين انضميت الى شركه اعطوني توتال باكج اقل من نصف اللي كنت اخذه في شركه صغيره، وعملت يعني كل الجنسيات على راسها. كنت اعمل كان مسؤولين عني يطلع مع السائقين اذا الحقل واجي، يعني قعدت حوالي 3 سنوات او سنتين او شيء اتمرن على العمل الميداني من اللوست ليفل باسبل، وصلت. هني كان والله اوكي تبي تخلص لانه في تريننج بروجرام، تخلص هذا بتصير هني، بتصير مهندس اول، بتصير رئيس مهندسين، بتبحث لك عن انتقال. يعني بعد 2.5 سنين تقريبا جاني عرض من الشركه اسمها بيجا سيرفيسز اللي قضيت اغلب الوقت في العمل معها في السعوديه وفي الكويت. جاني اللي جيف يو دبل اللي يعطوك العالم هذه وتعلم. طبعا هذه ما جت، هذه جزء من الطموحات، بس كانت طموحات مهنيه محدوده بالمهنه. يعني ما كنت سيد عادي زي ما يقول الدكتور لكن يعني شوي انه اوكي انه وين رايح الامه والناس، بس يعني I have my own dreams ان اتزوج و maybe اتملك بيت يعني شيء تدور في هذا الموضوع. طموحات مهنيه ماديه يعني الامريكان دريم الى حد كبير، بس الامريكان ما يطمحون في الزواج، ما يحطون الزواج في المساله. فمني انه والله هل كان لي رؤيه تفصيليه للمستقبل وانا شنو، هذا ما كان، هذا جاء متاخر. كما قلت يمكن من ندخل فيها اني انا ما صار هذا الا بعد الزواج، ما صارت هذه الا بعد الزواج. اكشولي صارت مو بسبب الزواج، مع تقديري لزوجتي الفاضله الاستاذ هاني، وانما صارت النقطه هذه النقطه المفصليه في حياتي. احنا في شركه بيجا سيرفيسز من الشروط من الامور اللي لازم تسويها في الكارير ديفلوبمنت انك تحضر دورات ال7 هابتس او العادات ال7. دوره من شخص مرخص من ستيف كوفي، يعني مو بالعربي، دوره باللغه الانجليزيه
فل ستيفن كوفي. الكتاب هذا بالدورة هذه كانت نقطة مفصلية في حياتي. كان عمرك؟ أنا وقتها كان 27 سنة 26 27 سنة، يعني حضرتها في 26 27 سنة 2001، كلام في ماي 2001. وحتى أنا عرفت الدكتور طارق سوينا من دورة ستيفن كوفي. وإحنا كنا في دبي، كنا ناخذ دورة في دبي، ولي واحد من الأصدقاء معانا متخرج من الجامعة من السعودية، سعودي يعني هو، وكان عايش في الإمارات. فلما تيجي الإمارات نزوره، ياخذ زيارة كامل اسمه. كنا قاعدين في الكوفي شوب نتكلم، انت ايش الدوره اللي جاي تاخذها ومش عارف ايه، انا وزوجتي، وهو كان لسه تو متزوج. فقلت له والله انا جاي احضر دوره عادات السبع ستيفن كوفي. قال لي والله في واحد كويتي اسمه سويدان حاجه زي كذا، يتكلم نفس كلام ستيفن. طبعا الدوره هذه كانت مفصليه في حياتي لدرجه قويه. انا جيت حاولت اعلمها لزوجتي واعطيتها الكتاب، ما كملته بالعربي، ممل كان شوي يمكن لها، بس اعز اصدقائي اعطيتهم. ممكن نحط الجوالات سايلنت. اعز اصدقائي، واحد من الاخوه اسمه محمد ترجم الغيبي، قال لي يعني كنت اخذ طويل واشرح للدوره. اخوي قرات الكتاب مرتين، قرات الكتاب باللغه العربيه مترجم، كان يعطونا شريط سمعت يمكن فوق 4 أو 5 مرات. ولدرجه انه يعني اللي صار ان بعد فتره في اذا سويت تاسكس معينه ترسل لهم ان انا سويت كذا وكذا وكذا، يرسلوا لك شيء اسمه ذا جوز اند ذا جولدن ايج. طبعا هي قصه موجوده في الكتاب نفسه، اللي هو الوزه والبيضه الذهبيه، وزه مشكله وبيضه من الذهب. واخذتها ويعني كانت فتره بدايه العوده للالتزام مره ثانيه، وكان في اشكاليه التماثيل مقبوله مو مقبوله، فاهديتها لواحد من اللي معنا الاجانب في العمل، وخليت البيضه موجوده هنا البيضه الذهبيه، يعني ذبحت الوزه وخليت البيضه على مخالفه، يعني على نفس القصه. بس كانت بالنسبه لي انا هذه بدات تشكل توجه. اضف انه يعني امور تداخلت مع بعض. انا تزوجت فاضل هاني محفوظ. شيء من الامور اللي ساعدتني في فتره الزواج ان انا الشباب اللي كانوا معايا، اللي احنا كنا عايشين مع بعض، حتى كنا مأجرين شقه مع بعض، شاء الله سبحانه وتعالى انهم يتوزعوا، انه واحد يروح يرجع على جده، واحد يروح قطر، واحد يروح الكويت، المهم يعني ان اصبحنا بعدين. فما عاد صار لي شيء في بدايه زواجي، ما عاد صار لي شيء، فتفرغت للمنزل. مع بدايه جانب الرؤيه بديت احتاج اني انا اقرا كثير، بديت احتاج كلام كثير، فهذا اعطاني وقت كثير. ايضا كانت في ماي 2001 انا بنتي سميه بنت مولوده في جولاي 2001، اللي الله سبحانه وتعالى رزقها او يرجو ان شاء الله باذن الله مولد الطفل الاول. مولد الطفل الاول لك يغير في حياتك كثيرا. انا كنت اوريدي يعني I was in a process، فهي جات في وقت اللي اوكي what you gonna do؟ انت كيف حتربي هذا؟ فتحت على نفسي يمكن قرأت حوالي 50 أو 60 كتاب في التربية عشان اتعلم، عشان كيف تربيها. قررت انا فين حدرسها، فين راح تدرس. قررت اني انتقل من بلد لبلد لاسباب اخرى ايضا، لكن واحده منها ان انا اخرج من السعوديه واروح الكويت حتى ابحث عن مدرسه مناسبه. فهذه الامور كلها يعني سامحوني هي ما تجي كذا، يعني ما مو في يوم وليله الواحد يصير بارز ومتميز، وانما تراكميه، امور صغيره تحدث تضيفها على بعض. طبعا اللي يزيدها مع نفسه تسرع بسرعه، اللي شاد البريك ما راح تتراكم بنفسه. هي هذه القصه كما دارت. لا عفوا، شنو الجزء اللي من كتاب العادات السبع اللي تاثرت فيه؟ هي جزئين. اول مره افهم فكره ثينك وين اللي هو العاده الرابعه والعاده السابعه. العاده السابعه شعرت ان الواحد it's a continuous progression. بالذات اللي يذكر ستيفن كوفي في العاده السابعه تكلم عن الجانب الروحي. يعني نحن في ديننا الجانب الروحي موجود بقوه. انا كنت يعني
اذكره عن نفسي يعني ادم بيصلي ويصوم رمضان يعني ماشي زي باقي البشر العاديين. فبديت اول ختمه غير رمضانيه بسبب كتاب هذا يعني اقرا، بديت اقرا ربع حزب في اليوم. يعني الختمه طبعا زادت بعد كذا، الختمه اخذت معايا ما يقرب من 6 اشهر. لكن كنت بديت برنامج الى حد ما قراءه مكثف حتى ازيد ان شاء الله. يمكن الجانب الرياضي هو الوحيد اللي شوي الى الان لان الحين في استراجل فيه يعني جانب الصحه بالذات شوي تعب جانب الجسد، لكن العاده الرابعه والعاده الخامسه بعد ما تعمقت شويه صارت العاده الخامسه. يعني حاليا العاده اللي seek first to understand and to be understood يعني احاول قدر المستطاع الاقناع يدخل فيها. لو قريت لو كان طالع سبنا بس ما بعرف انت طلع، بس لو كان طالع لو اخذت له تريننج في خلينا نقول عمرك هيك 16 20 سنه يعني وانت صغير، شو كان ممكن يكون تغيير؟ والله ما ادري يعني انا ما اقدر اقول لك. خليني اعطيك. انا لما يعرض عليك هذه الامور وانت 26 ربما ما تشوف انت نضج اكثر. يمكن الواحد في 16 احوج في اي اتجاه تاخذي، يعني سامحوني انا ما اقصد الاساءه لاي احد عمره في هذا العمر، وانما انا اقصد ان الحماس عالي. فلو اخذ المساله راح ياخذها بكثير بعدين. عشان كذا انا لما اخذتها وانا عمري 26 سنه، واحد من الامور لاني اخذتها متاخر كان لازم اتحرك سريع. ما كان في وقت انه انت والله لسه يو هاف لونج تايم. انا عندي 10 سنوات يعني اني تو ريبلد. انا ما اقول انها كلها خساره ابدا، يعني استفدت في حياتي 10 سنوات هذه تجارب لا تقدر بثمن، كانت مفيده لي حتى بعد التزام. انا صرت فاهم العالم هذا. لكن اظن اللي اقوى من هذا اني لو صرت وانا عمري 16 17 سنه ومشيت في نفس المجال، طبعا انا يعني كان صار شيء اخر. انا من الامور اللي صدمتني في حياتي يعني حسستني بالحزن على نفسي. انا واحد من الاخوه، عندي اخ صديق عزيز حاليا اسمه هاني هاني بالصدفه ننسق بعض اللقاءات والمحاضرات، طلعنا على جواز سفر الشيخ الدكتور علي ابو الحسن. الدكتور علي ابو الحسن اصغر مني سنه، فكانت لانك انت تاخرت فسبق. هذه جزئيه في المساله، لكن هل كان ممكن هاني يصير نفسي؟ يعني انا من الامور اللي انا اقولها لنفسي اني انا لو استمريت ضمن ملتزم من عمري في 16 17 سنه لن اكون ما كنت معي، لاني اتوقع راح اكون سامحوني مؤدلج شويه معناها كنت سلمت للطريقه، فحصير واحد من مجموعات تسير في نفس الاتجاه. ما اقصد بالاساءه لاي مجموعه، لا تفهموني ان القصد ان الجماعات غلط، انما القصد ان ما راح اكون انا مثل ما انا الان، لن اصل الى لن تكون اهدافي الان هي نفس الاهداف، راح تكون اهدافي يمكن داخله ضمن اطار جماعي معين او اطار تنظيمي معين، راح اكون ملتزم تقليدي الى حد كبير مثلي مثل كثير من الشباب. هذا مو معنى ان انا افضل منهم ناس يعني ما نبلغ شعره في رؤوسهم، لكن ما راح اكون انا مثل ما يعني يكون طريقه التفكير اللي تفكر فيها الان نفس طريقه التفكير لو كنت لو التزمت في ذيك الفتره واستمريت على هاي ممكن تعتمد على الشخص، يعني ليست عام انه كل واحد انا لا ادعو احد اني كوبي ماي اكسبيرينس وركت فور مي. تجربتي عملت لي بفضل الله سبحانه وتعالى اراد يسرني يمينا مره وسهلا، لكن ما اقول انه والله ايوه انت لا اترك العمل التنظيمي لان انا ما اقول. انا اقول بالنسبه لي انا كان طبعا كمان قلت لك في وقتي العمل التنظيمي مختلف. الاخوه اللي انخرطوا الان في وضع مختلف. يعني انا لي احتكاك بالشباب في بعض التيارات طريقه التفكير مختلفه، حتى بعض التيارات التقليديه جدا صار فيها نقاش واخذ ورد. احنا كان الكلام هذا كله يعني يفصل، كان من يوم ما تتكلم يقول لك الشيخ عبد العزيز بن باز قاعد مع تقدير مع احترامنا رحمه الله عليه، لكن كان خلاص يعني ما في يمين يسار، تعرف يعني خلاص ما اوريكم، انا ما اتكلم عن تيار، انا خلاص اصبح هذا هو الفيصل، فما تستطيع تفكر برا الاطار. او حتى في بعض التيارات الدكتور يوسف قال او طيب وبعدين اصبحت جامده جدا في اطروحها. الان اتوقع ان الشباب ما عادوا من نفس الطريقه.
ما عادوا بنفس العقليه ولا القيادات عادوا بنفس العقليه. طب اذا حبيت اتكلم عن وضوح الرؤيه والسعي نحوها، انا بعرف انت من اصحاب وجهه نظر انه يكون عندك توجه، ما يكون عندك رؤيه تفصيليه. نسمع الاجابه بعد الفاصل. نسمع الاجابه بعد الفاصل.